هاي اليوم 9 آذار. تفضلوا الإيرانيين داخلين كربلاء، هذا واحد منهم. تفضلوا، ها هذا واحد منهم. ها ذول اللي جوا وراه دخلوا هسه لكربلاء، وما نعرف شو راح يصير بعد. ها تفضلوا، هاي بث مباشر. ها تفضلوا. ها هذا هذول الإيرانيين دخلوا الكربلاء. ها. الإمام الحسين والي، شوفوا شوفوا ذولا. ها استوهم دخلوا.